كان في منى سليم محروقة مشوهة، وسامي عطار كان مستشفى أوتيل ديو كمان عم ينازع وتوفى لاحقا.